وكان جميع بني إسرائيل ينظرون عند نزول النار ومجد الرب على البيت، وخروا على وجوههم إلى الأرض على البلاط المجزع، وسجدوا وحمدوا الرب لأنه صالح وإلى الأبد رحمته. ثم إن الملك وكل الشعب ذبحوا ذبائح أمام الرب. وذبح الملك سليمان ذبائح من البقر 22,000، ومن الغنم 120,000. ودشن الملك وكل الشعب بيت الله. وكان الكهنة واقفين على محارسهم، واللاويون بآلات غناء الرب التي عملها داود الملك لأجل حمد الرب، لأن إلى الأبد رحمته، حين سبح داود به. والكهنة ينفخون في الأبواق مقابلهم، وكل إسرائيل واقف. وقدس سليمان وسط الدار التي أمام بيت الرب، لأنه قرب هناك المحرقات وشحم ذبائح السلامة، لأن مذبح النحاس الذي عمله سليمان لم يكفي لأن يسع المحرقات والتقدمات والشحم. وعيد سليمان العيد في ذلك الوقت 7 أيام، وكل إسرائيل معه، وجمهور عظيم جدا من مدخل حمات إلى وادي مصر. وعملوا في اليوم 8 اعتكافا، لأنهم عملوا تدشين المذبح 7 أيام، والعيد 7 أيام. وفي اليوم 23 من الشهر 7 صرف الشعب إلى خيامهم فرحين وطيب القلوب، لأجل الخير الذي عمله الرب لداود ولسليمان ولإسرائيل شعبه. وأكمل سليمان بيت الرب وبيت الملك، وكل ما خطر ببال سليمان أن يعمله في بيت الرب وفي بيته نجح فيه. وتراءى الرب لسليمان ليلا وقال له: قد سمعت صلاتك، واخترت هذا المكان لي بيت ذبيح. إن أغلقت السماء ولم يكن مطر، وإن أمرت الجراد أن يأكل الأرض، وإن أرسلت وبأ على شعبي، فإذا تواضع شعبي الذين دعي اسمي عليهم وصلوا وطلبوا وجهي ورجعوا عن طرقهم الردية، فإنني أسمع من السماء وأغفر خطيتهم وأبرئ أرضهم. الآن عيناي تكونان مفتوحتين وأذناي مصغيتين إلى صلاة هذا المكان. والآن قد اخترت وقدست هذا البيت ليكون اسمي فيه إلى الأبد، وتكون عيناي وقلبي هناك كل الأيام. وأنت إن سلكت أمامي كما سلك داود أبوك، وعملت حسب كل ما أمرتك به، وحفظت فرائضي وأحكامي، فإني أثبت كرسي ملكك، كما عاهدت داود أباك قائلا: لا يعدم لك رجل يتسلط على إسرائيل. ولكن إن انقلبتم وتركتم فرائضي ووصاياي التي جعلتها أمامكم، وذهبتم وعبدتم آلهة أخرى وسجدتم لها، فإني أقلعهم من أرضي التي أعطيتهم إياها، وهذا البيت الذي قدسته لاسمي أطرحه من أمامي، وأجعله مثلا وهزءة في جميع الشعوب. وهذا البيت الذي كان مرتفعا كل من يمر به يتعجب ويقول: لماذا عمل الرب هكذا لهذه الأرض ولهذا البيت؟ فيقولون: من أجل أنهم تركوا الرب إله آبائهم الذي أخرجهم من أرض مصر، وتمسكوا بآلهة أخرى وسجدوا لها وعبدوها.